صديقي وكان حبه الأبدي، بل كان حبهما حكاية البلد. كان صديقي وكان حبه الأبدي، بل كان حبهما حكاية البلد. واستغرب الناس كيف القصة انقلبت إلى خصام، إلى هجر، إلى نكد. أما أنا الشاهد المذبوح بينهما، سيفان من نار يختصمان في كبدي. يختصمان في كبدي. والتقاني مريضا تائه القدم، محطم القلب أدنى إصبع الندم. كن يا صديقي طبيبي واحتمل ألمي، كن يا صديقي طبيبي واحتمل ألمي. هل قابلتك؟ هل حدثتها عني؟ هل حزنها كان أقسى أم أنا حزني وذلك العيب؟ هل لا زال يغمرها أم غيرته؟ نعم نعم زعلانة مني، خسرتها يا لطيش لا بديل لها. بكى صديقي التقتني وقد شحبت ملامحها، وكما يذوب الشمع في النار كان اسمه يوما يجرحها. مسكت يدي وبكت كحصان. هو الذي دمر أحلامي، هو الذي أمطرني هما، لكنني أوصيك خيرا به، كأنني صرت له أما، كأنني صرت له أما. بالله هل لا زال مضطربا؟ أخشى عليه نوبة اليأس،
إحساسه العالي سيقتله، خوفي عليه لا على نفسي. بلغه أن الريح قد خطفت بنتا على الميناء يعشقها، وليتجه لشواطئ أخرى سفينتي بيديه أغلقها. وكلمتني وكلمني وكلمتني وكلمني لصبح غدي، ما فارق الهاتف السهرة كفى يدي. انفصلا إلى الأبد سيفان من نار تختصمان في كبدي وفي مبلغ.